نزنزا نصغى ما هي البيعة والشراعية حنا دا غنصغى كرا الباشية تاد نضيطاي هاكيس نزرشق الرنبا ندريس روح لنا غدا 60 فولة. الو ما تجا حتى خديجة انا مغارتني تا ما تريدش تا ما زيد غتسوال تا ما زيد غنسوالا اختا غتلزم سوالا ياك لاباس يا تا غتتسندي تا غترتين داك الواحد غما سنتيني فلان ويه تيليبوك تيليبوك إما بوكا تيوروك السنتا عبادنا تيليبوك اوادي وشنو ما تيني غان ما تقول اناش لاباس لاباس ما كنت سلدوشتي ولوشكي غورت سمي ما تيجرى اكي جرى واللي خبرك زياد لي قدو خونا عليك سنة تخوش غيختا موبيل قولو انت شكاكش ما زيد دارنا ويختا موبيل ايوا صغا غير كات ايه صار زي غاس كل الباجاش قديك جاي جات المرجان اللي على ويخس مازيد ايوا غاسني يغلو قدام زي غاسني يجي مرسالين مع الكابتن جالا بيتاسنا غنها صموم دغان حسوغنا لا بيتاسن زي غدي المرسالين زريق سماس ندار البيضة ما نراب بندريس هذا داغلي وما كوا يزرين صغير ما كي وين صغير سولو دغيا يجدين دو السوق فاخت هذا غيقدر ربي اسين جيس لي الكابتور تاع الزوغل صغرا السول جيس خدم من شتي الناس كل ولا يجدين دو وا اختي تخلص تاشتي ما انا نقول تخلص من يونس ناني شواد هاكا وسيني ركبت والله ورسول شويه حتى 60000 ياك تسلاك يا جماعة تقول انا لاباس هاتي خصك ديتاش كاريا تقيري مريض مريض ايه هاتي حنا ما تيخسن بلا كاريدنا نحن ماشي مريض السيدة انا اللي كاريدنا هنا انا راه ديتاش ما خصني فيك ها اختي نوفي يا لاباس يا الزري ما الفراخ لا كله داغينا يتنا كله لا نغدي فراخ واش كانت يديت فرخين هي تحاول اسلوق ايه تحاول اسلق سيان سولي بقان انتو الناس كعصفور تيالين في اللي كيديسفو الجميل مثلا الناس غميرة او هادي خصها ديتاش فيها تسن ايوا دير الناس غميرة هاني شكاوري غديتها لا تزغين انا في كليسا كيموت يموت ويه واحد سكدوب تيجي اللي دريت عندها غاش كلمة الحرام والمنيرة وهاني غادي يموتوا فقير شفيتيش النمرة نسى يساولك وا كاش دير ربي ما يجا النمرة ما خيوي النمرة صغير ما خورعوا لي وين البورتابل وهو يا ديال نحسن البورتابل اكمل الله ربي ما خيات لا انت تزيد يا وين البورتابل تنسق صاحي يجي مدنا تيجي اللي داعش كيغيشان وادي تدخلي يا وين البورتابل صغير ما مريت يا وين البورتابل ايش دم ظلمت وايه مظلم ما داش لهاني فرخ ولا تيفرخين ولا مدرن ما تيزرن صافي يموت ما يرنش الغين ملي سكان غاشي فراغ هنا واش كان دار تفرق انت تفرخيني خصني غير ديتاش تا مصلح قنت ولا هي اوه ادور جاني ولا الناس غادي تاجن دابا شنو كتكون يغرن اواني كي جانا إنا والسينا حتى يغلى الطول هاشمينا تقطع السوتينو الحسن بعدها هيا صوغدي حماد هيا سيد دوغدي ما غاديش كاسيت كيه انا سي دارت جميد المقربه المسجده غير انا كتمور سمتنا اي رادي شمتنا انك توري سولي حاسب حتى انت ايوا مادام تيني عزتي سامنا نور تفارغ لحقني غدميه وورد فارت لحقنا انا في خصها ديك نفرق حتى الرامبا ندريس كاجي زعما تفرق الدار البيضاء تفرق البندريس زعما غادي تزيد غادي تزيد غلو قدامه فقير البندريس وحده حتى ما زيد وحده ما ملي صغيره ديتاش كنت ما يسنيك بنتوري ديت التليفون زيد على داك السخر قال لي داري لا صغير ديتاي صغير اخترت البهجيات اللي جرسنا في المركز ديالنا كذا حالات ندخل له الرزم غمدات نتبعدو الرزم غادي لنا الناس كاع لا وزرات نتكمل نفكو هادي الخطيطه يا داك السكر مغيله كنت او دير البورتابل هاد المصيبه هي البورتابل هذا المصيبه هي هاد سرحت لي الفلوس ما اختفيت الفلوس هذا غتلي الزنزير واك سيدي ربي يستبر باش ليه انت تنتلوها في التليفون امو قلبوا لي ميشكلي ويه اديت لواحد التليفون ويه الزولات سفليت وشويه وراك سليم هاتي سوري لي نص غيدني غدا بنادم فلوس غير خلا الشعريه هاكا سيدي قريضه الباكور ولا الباكور بيع لي زولوت زلوتا غاتيني فراغ هاني غدي وربا تديرني تمازيرت ولا تيفرا بلا حاضر غنكي نكي هذا داك الصباب اختي يوريقني خفوكي غدي داير ان شاء الله خاطر غدا البيضه غدير البندريس اتصوب غير يوريقني نوري ميلي غير المفتش ماني غير تفتش ما انا المفتش ولا تفتش خصو خدمتي على الله وري ميلا هاكا كي زولت تجد وفيت غنشكاد نكي حرات الصباب غير يوريقني تفتش هادي زول تفتش ماني جاي وريقنا نتفتش توريقنا تصوب وانا تخصك سوليا التوريق تا الزنيقني خصها تكون له السنغ خصها تكون له غير الاخبار غير هاد كله خالد غير البندريس غير هادي كله حفظك غير هذا دير داك في غير البندريس اش كان زود ولا دي دا غير دافع شرا الباقور يملكي دا غير البندريس هادي صغير ان شاء الله شرا واشالغي ايوا خاطر ان شاء الله البندريس ولا الناس غير دا صدور لا بريش وهاني غاشي انا غير هذا شورت زيتوال واش كي دار تفرق مغي
انت ما زلت غراس تفرق وعليه مش كذا غير خصها انت فرخين ما اختفر نطلح غادي يقولوا داهل انت غادي انت واش كان ديت كله ويغدو شكان دور يديرني والو غنفتح انا تفرقنا هادي لحسني حبوط نسي قوت هادو راه يتقول انت ونكيو السينما ها ياك تسنت هادي ولا يتسليت ولا مسفلين ولا راك هادي حتى دافوناس تولي نتسوقنا راني يجي دافوناس ها كتبغي وصل ديس تصدق وهوي هي ولد دافوناس تيجي ولد دافوناس تيجي عسر دون وانت دي وين يا ويت وان كيو سمات تاغي كان غاين وتسمى تسكار هندرا تسن هندرا نشكار لا مزيد نزرستوي وكجاجا القاعده هادي حتى يفرح مقورن كله احمد الزين احمد نتوزم احمد ما نحمد نتوزم لا احمد هاد اللي ما فاش نيخش كذا الحق نسخي جوغدي انت وتا يصنع عقد ولا يدو يسايلي غير جوغدي باش يلا حد يحسن اشكون كي يحسن الصغير يسير عقدي يراقدي اي يراقدي صافي انا كانت تشكر غيلا كيو السينما هيا تا هادي ان شاء الله تيرا الناس كاع يخفوك غايا صافي فاهمه انا قولت فكوت غا يختينا ربي هاتي الناس كاع زوج يختينا ربي غير نيغو في غلط ندات هنا غاتوش كيغن